السلام عليكم، برك عواشركم. اليوم غنقدم لكم جوج د الحلوى د العيد بعجينه وحده. هاد الوصفه سهله واقتصاديه. نبداو بالمقادير د العجينه. عندنا 400 غرام د الدقيق، 200 غرام د الزبده، نص كاس د ماء زهر، 40 غرام د السكر كلاصي، 20 غرام د مايزينا، قريصه د الملحه، ونص معلقه صغيره د الخميره د الحلوى. نزيدو على الدقيق، السكر، مايزينا، الملحة والخميرة ونخلطوهم، ونزيدو الزبدة وندخلوها مزيان في الدقيق. ونزيدو عليهم ماء زهر ونجمعوا العجينه، وإلا كانت ناشفه نزيدو عليها شويه د الماء زهر. نحطوا العجينه في بلاستيكه باش ما تنشفش على ما نوجدوا العماره. بالنسبه للعماره الاولى غنحتاجوا 300 غرام د التمر بلا عظم مبخر ومطحون، 3 د المعالق كبار د الزنجلان محمص، معلقه صغيره د الماء زهر، نص معلقه صغيره د القرفه، راس معلقه صغيره د القرنفل، قريصه د الملحه. نخلطوا التمر مع الزنجلان والقرفة والقرنفل والملحة، ونعجنوهم بماء الزهر. نقطعوا العجينة قطع صغار باش تجينا سهلة للطوراق. ونسرحوا وحدة من القطع مزيان حتى ترجع رقيقة، والقطع آخرين نحتفظوا عليهم في بلاستيكة باش ما ينشفوش. نعبرو 12 سنتيم في العرض ونقطعو الجناب الزايدين. ناخدو كرة صغيرة من العمارة ونحربلوها بعد ما ندهنو يدينا بماء زهر. نحطوها على العجينة ونلويوها 2 لويات ونقطعو العجينة ونلصقوها مزيان باش ما تحلش.
نديرو الحلوى على شكل دوائر ونلصقو الجناب مع الزهر. ونستعملوا اللقاط بحال هذا اللي كتشوفوا في الفيديو باش ننقشوا الحلوى ديالنا. وإلا حسيتوا باللقاط كيلصق في العجينه دهنوه بشويه الدقيق. ما تنساوش تضغطوا باللقاط مزيان باش تبان النقشه مزيانه. ونستمروا بهذه الطريقه حتى نساليو العماره. ندوزو العماره الثانيه. غنحتاجو 100 غرام د اللوز مقشر ومطحون، 100 غرام د القرقع مطحون، 80 غرام السكر كلاصي، نص بيضه، 20 غرام د الزبده مذوبه، معلقه صغيره د القشره د الحامض محكوكه، وقرصه د الملحه. نخلطوا اللوز مع القرقع ونزيدوا عليهم السكر وقشرة الحامض والملحة والزبدة ونجمعوهم بنص بيضة. بنفس الطريقة نرشوا شوية الدقيق ونسرحوا العجينة مزيان حتى ترجع رقيقة. ونقطعوا العجينة بالقطاعة بحال هادي. ناخدو كرة من العمارة ونحطوها في وسط العجينة ونسدو عليها مزيان ونكوروها. ونحطوها في المول بحال هذا ونضغطو عليها مزيان. ونستمروا بهذه الطريقة حتى نساليو العمارة كاملة. ونحطوهم في صينية الفران مفرشة بورق الطهي وندخلوهم الفران مسخن على 180 درجة ونخليوهم يطيبوا 15 دقيقة. بالنسبة للتزيين عندنا واحد شوية د اللوز مقشر والقرقع محمصين ومهرمشين، شوية د السكر كلاصي، شوية د معجون التمر وشوية د العسل. بعد ما نخرجوا الحلوى د التمر من الفران
نخليوها تبرد ونرشوها بالسكر كلاصي ونزينوها بوردة التمر. الحلوة الثانية ندهنوها بالعسل وهي مازال سخونة، ونزوقوها بشوية د اللوز والقرقاع مخلطين بشوية د العسل. او لا تقدروا تزينوها حتى بالبيستاش حسب الرغبة. هكا غنكونوا سالينا الحلوة ديالنا. كنتمنى تجربوها للعيد، راها وصفة سهلة وزوينة وما كديش بزاف د الوقت. وما تنساوش تابوناو القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلوكم لي فيديو الجايين.